السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكم أصدقائي؟ طبعا اليوم فيديو مختلف، الفيديو عن حالة إنسانية وانطلبت نحن مننا كقناة تكنو أندرويد، وانطلبت منا إنه نحن نساعد هذا الشخص. بتمنى منكم أصدقائي تتابعوا الفيديو للأخير وتشتركوا بقناة هذا الأخ وتساعدوه وتكونوا عون له لحتى يقدر يحقق مدخول له ولعائلته. بتمنى يعجبكم هذا الفيديو وتشتركوا بقناة الأخ. ابقوا مع الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله، حياكم الله، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. معكم حسن حسن من سوريا، مصاب بالنخاع الشوكي من أكثر من 7 سنين. أدت هي الإصابة مثل ما شايفين، قاعد على كرسي متحرك ما بقدر أمشي. دخلت بمجال اليوتيوب لأني ما بقدر أشتغل، وأتمنى من جيش تكنو أندرويد إنه يدعم لي قناتي ويساعدني لتحقيق الربح. وبتشكر كثير أصحاب هاي القناة المباركة، أصحاب قناة تكنو أندرويد، على دعمهم لإلي، والله يجزيهم عني كل خير. أتمنى تشتركوا بقناتي وتدعموا لي إياها، وتحياتي للجميع.